عليكم ورحمة الله وبركاته. صبحكم الله بالخير متابعينا الأعزاء، نرحب بكم في هذا الصباح الجميل. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يهدينا وإياكم إلى سواء السبيل، وأن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، وأن ييسر أمورنا ويغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا، ذنوب الليل وذنوب النهار، ذنوب السر وذنوب الجهار. طبعا يا جماعة الخير، معانا اليوم أخونا صديقنا سعيد المنصوري اللي تعرفونه. رجعنا على هذا السيم اللي جففناه. سوي شوي عتشو شوي عتشو، يعني حتشو شوي، شوف يروح ولا ما يروح. بعد لين. زين الحين شوية. الحين احنا يا جماعة بنرد مرة ثانية نركبه هذا السيم، ما نبغى نخسره. واقترحوا علينا وايد ناس اقتراحات، ماكينة ضغط، حد يقول حرقوه، حد يقول حطوا له مبيض. الحرق يا جماعة يخرب الجالفنايز ويحوله إلى حديد، زين، فما نقدر نحرقه. شوي شوي بيخوز إن شاء الله، شوي شوي. خلي 2 نفر وإحنا بنروح هناك. سوي ترتيب، بعدين بيب ما يقدر يسوي. خلي 2 نفر شوي يسوي. سوي جلب، هذا جلب. يلا منو بيجلس هني؟ نوفل منو بيجلس هني؟ خلي ناصر شافي. يلا سوي جلب، اجلب مارشله. يلا لا سعيد، هاي الجهة مع الهواء عشان يساعدكم على شل السيم. طبعا يا جماعة ضربة شمال الثريا، هذه ضربة، هاي الثريا يا جماعة، شمال الثريا ضربتنا في غلان. وتلعوزنا بغينا نموت. كان غارب صغير عندنا، وقصة طويلة ما اقدر اقول لكم اياها. تسوي غبار، اتذكرها يا جماعة، اتذكرها من ايام الثمانينات. تسوي شي غبار يغدي جاي هي وغبارها. طبعا جايتنا من صوب الشمال الغربي، صوب بر فارس من هناك. يلا خلي 2 نفر. ناصر، هاي الشمال يا جماعة تسوي موي وايد، بتحرم ايضا الكشاتة من سيرة البحر لانهم ينتظرون الاجازة. الحين يا جماعة بنصير نطالع الحضرة، بنخلي 2 ينظفون هني. بنعبر هاي المنطقة، هاي منطقة تسوي موي، طبعا بحر مفتوح. هني ذرة، الذرة هو البندر اللي هو ما في موي. طبعا يا جماعة هني بعض الأضرار بسبب الهواء. بنخلي 2 ينظفون هني. بنعبر هاي المنطقة، هاي منطقة تسوي موي، طبعا بحر مفتوح. هني ذرة، الذرة هو البندر اللي هو ما في موي. طبعا يا جماعة هني بعض الأضرار بسبب الهواء. وما زلنا يا جماعة في الصيانة. هذا الشهر كله صيانة اللي طاف، والحين صيانة. وهذا هو يا جماعة، شو كله قص. هذا كل البيبات تعوينا هني. قص بعدين اربط. قص ولا خلي جنى. ليش قص جنى؟ بس زين يا جماعة الخير. بيقولوا لي كل صيانة انت ما تطلع لنا سمك. ما شيء بوي سمك، ما شيء لما يتعدل كل شيء. ما يتعدل شيء خلاص ما شيء سمك. اول شيء صيانة، تعديلات. يلا ابوي يلا. كله مايل، هذا كله مال. بدينا يا جماعة دفارة الحضرة، لكن المايه وايد حامية. شوفوا المايه كيف سيل المايه، بسبب الارتفاع الكبير في المد هذه السنة. الحين بيدفرونها هالشكل يا جماعة مع المايه، هالشكل. بعدين بيلفون كذي عشان السمك يصيدونه. ما في اشياء وايد يا جماعة بسبب الخلل اللي صار هناك. طلع السمك بس في سلحفاة هني عودة ما ادري شو نوعها، زين. وفي هناك من جيش قفدار. والحين بنشوفهم اذا يقدرون يحاولون انه يودون الغزل، لان الغزل يبغي له تيويد في هذه الماي الحامية اللي هو التيار
الحامي. تيار حامي يعني تيار سريع. إذا قال المايه حامية يعني المايه قوية، قوية يعني التيار قوي. مايه، المويه غير والماي غير، عدة مرات تكلمنا عن هذا الموضوع. في رمل مني ها بچا؟ في هول؟ ها؟ زين هذا كله يريد يونية يحط عشان ما يروح الرمل. يلا تعال. يا ناصر ابوي ارتبش، ناصر ارتبش. اي ها لا خلنا نسكر ابوي بطول السالفة. يا اللزازيق على هاي المرافقين فيها وياها. اشتغل الحين ناصر. شوفوا يود يود شافي ما يروح غزل، ما يروح. يودو يود عن يتلايم، يقولون يتلايم. روح روح باتشا. يود يا شافي. ناصر خلي يروح ما يوقف، روح. يا ملى الغزل، ملى الغزل يعني ملى فيه ويقولون ملى الشراع بالهواء وملى الغزل بالمايه. لين لين شوي، ايوه لين. لوس شوي، لوس شافي. يا شيء هناك استوى ربشه. يا الله برسوق السنه ما زر الدنيا. الله يعين هاي الحضره السنه ما يندرى غبة سلامه. ها طلع. بنسير لهم اليم بالثاني يا جماعه الخير، بنشوفهم شو سووا. الامور طيبه ان شاء الله. تكللت جهودهم يا جماعه او مجهودهم بالنجاح. صادوا اللي صادوه من الحضره على هاي الظروف الصعبه. اكو شيء يتحرك يا جماعه. انظروا الى تلك او الى ذلك المكان هناك، شيء يري هناك، يري يقولون. اول حمصه شلو، قصدي شيري سلحفاه نوع شيري. شله هذا شيري، حمصه هذا شيري شله. بس نزله داخل البحر بدون ما تشله طراد. نزل شوي شوي. بحر نزله بيروح. ايوه نزل مع اللزازيق ماله. يا شوف يا جماعه مسوي له هايوره. لزاق تبعه اللزاق ساير له في حد قدام الشيري يا جماعه، كان بيلف زين. يا ضرب بريك هناك. شوف حدد اتجاهه يا جماعه، عرف الغزير وين. يا شو اليوم هالبلايا هاي. يلا شلو كل سمك كبار يا جماعه، كله. خله شو هذا زين يا جماعه. هذا الصيد زين وكبار. عقه هذا اللزاق، عقه سعيد عارف اسمه بالانجليزي هذا شو؟ لا له اسم بالانجليزي علمي. روح يروح يدور الشيري مال هذا اللي ساير وياه. يلا ابويا قل عماد صغار. ايوه شو تقول سعيد؟ هذه ريال يموت فيها. منو تقصد؟ اقصد عيدك مبارك. كيف الحال وعيدك مبارك؟ عيد السيل ها؟ ايه يا حليله وذينيه ها؟ طعم اغلظها اقول لك. شوف القوط هاي مشوفه من الصبح خلاص كفي كل شيء. يا شد ها؟ نغر باطني يا جماعه. ها مال باطنه. شوف مقبره. طبعا يا جماعه عزلنا السمك كله. الشبه طبعا ما نعقه في نفس المكان، يوم نمشي بمكان بعيد نعقه. هذا شبه يا جماعه، في شن وفي طويل وفي هذه الطحالب البنيه الهلاليه يسمونها. والحين بنشل القرقور اذا بنقدر نشله، اذا في شيء بعد شوي، والامور طيبه ان شاء الله. محاولات شل القرقور يا جماعه لان التيار وايد قوي. شوف التيار هنا كيف سيره قويه. سعيد بتخيب ليسك. رشنا السمك. يلا فوق شوي قليل في القرقور بعد. يلا الحمد لله والشكر. طبعا يا الربع عندنا الدفره الثانيه هناك. سعيد يبشر بالخير. ما نقدر نصور يا جماعه لان الهواء تارس وايد. زادت الشمال او ترست الشمال، يقولون ترس الهواء، زاد الهواء. هذه الشمال قلت لكم قبل
انها ضربتنا في منطقة هيارات غلان هناك، وبغينا نموت طبعا يا جماعة الخير. كان عندنا طراد صغير 23 قدم، ماكينة اعتقد كانت 40 حصان، وكسايرين نحن 4 اشخاص في هذا الطراد الصغير، في ثلاجات وفي بترول وفي كذا. وقمنا نعق الثلج ونمشي شوي شوي، بغينا ندبر ما قدرنا، بغينا نطبع. تمينا معلين لين وصلنا زركو، قصة طويلة. وتمينا 3 ايام 4 ايام في زركو لين طاح الهواء. طبعا يا جماعة هاي الشمال هي شمال غيوب الثريا، معروفة قوية وايد. كل سنة ما تينا يا جماعة، تفسد الا هاي السنة. هاي السنة يادت الشمال وكله خير يا جماعة الخير. براد الحمد لله، يسفسف البحر. المكان هذا ما في مضرة يا جماعة، هني بندر. هذا الحاجز الرملي اللي تشوفونه، هاي جزيرة صناعية تيود الموي وتيود الشبك وتيود الاشياء اللي تضر الحضور. بدينا نشل السمك يا جماعة. علم البسار، اول من علم يعني بدأ اشر، حد يقول اشر. طبعا يا جماعة اللي هو قوي، لكن انا حاط الشيلة على الميكروفون. الشيلة هي الوقاية، حد سميها وقاية، لكن الشيلة نوعين او الوقاية نوعين، نوع مال الصلاة زين، ونوع مال اللي تي فوق البرقع او تي على الوجه. زين يا جماعة، هذه مال الصلاة تشوفونها، هذه وقاية مال الصلاة او شيلة مال الصلاة. هاي شغلة الحريم يعرفنها، لكن احنا حبينا نذكر بس. يلا شلوه، يقولون كشرة وايد. شله خلي ولي، يلا بعدين سوي تنظيف. كيرو يلا، كيرو يعني شلوه كيرو. يلا ابوي نقفضوا، يلا خلصونا، الناس يتريون يبون يشوفون شيء. استوى العيد وخلص ولا سرنا ولا جينا. يلا بسكم، اسمي احسن عيد مر يا جماعة. صح خساير وهذا ويا خال، لكن يلا يفرحون اهم شيء. يل هذا الخيلوع، هذا خيلوع، هذا نوع ثاني يا جماعة من الشبع او من الطحالب. هذا الخيلوع يا جماعة، والخلع هذا مثل قطن، هذا بعد عله، شوفونه مثل قطن. شو التنوع عشان تعرفون التنوع، كل مكان. سعيد عقه النوام، سعيد ممنوع. هذا صغير بعد، ذكر ولا نثى؟ شوف هذا ذكر سعيد، شوف هاي الاصابع. يلا نزله سعيد، شوي شيل كچرة. كچرة هو يسمونه كچرة، هم الربع. الوذينية زادت يا جماعة الايام، شوفون هاي وذينية وهاي ام الحلا. خلي ركب عقه بحر، عقه بحر، خلي ولي يا رجال. عقه بحر شافي، عقه انواع واشكال يا جماعة. هذا يجيك مرات خضر وايد، ويجيك مثل خيوط، وشي يجيك مثل قطن مقطع. بس صار روحه. ها يا وين المزروعي؟ يذن على حاضر، يوم يقولوا له بسار يذن على حاضر. وينك يا حاضر؟ تعال شيل البسار. حاضر كم بياكل. يلا ايه ها، انقفضوا يلا انقفضوا. السوق ما في سمك، لا تعق كثرة داخلي انا بتشاه. اقول لك السوق الحين بيغلى يا جماعة بسبب الهواء، لا كشاته ولا حد بيسير البحر. البحر ياكل، يقولون البحر ياكل، لا تسيرون. ياكل يعني هايج، او يعني ياكل الناس. عقه بحر، عقه الشيري مزرعة الدنيا يا جماعة. ام الحلا بعد لا بأس موجودة. يا سلام، المضريس غردت المضريس. يلا عاشوا. يا سلام، السنة زادت المضريس زيادة. هذا اخر قرقور. يلا بنسير، ولنا قرور. يلا بسم الله. بنلتقي اليوم في ثاني يوم العيد يا جماعة.
ابو مبارك مشتاق حق السمك، مرحبا ابو عسكور. ويا هني ويا ماله هاي الشوله، ايه بنشوف اخوي. وقال ماشي اليوم شاويه بني للتمر الحين. ايه طرش يبون تمر وماي. زين سعيد، شو العيد وما اتصلت بنا ولا باركت لنا ولا شيء؟ وين انت؟ والوالده سوت سلام، كل العالم ردوا عليها. والله؟ ايه بصوت الوالده، عتفست الدنيا والرسائل ما وقفت. انا بس ما شفت تصدق. سلمت. اي والله إيه. سلم. اقول لك بضطر ارسلها بس صار واحد. هي لا تستاهل. تزعل عليه. هي تستاهل. سعيد. انت ما حصلت شيء تحط فيه؟ لا هذا ما ملحته اقول لك. كله مملوك. لا واحد انا احتوني حاط لنا هذا ما ملحته، دلمغه شوي سعيد في الملك دلمغه. هذا؟ لا هذاك تحت الصغير. ايش معنى سعيد اخترت اللحلاح اللي هو بشويشه هذا؟ بشويشه هو الدواء. بسرعه يستوي ها؟ ايه هذا هو اللي وصل لي الدختر. اسمي يوع فيك سعيد، ما صدقت تفتك من رمضان؟ ما صدقتوا؟ ما صدقنا يخلص يا ريال. استغفر الله العظيم. فتح لو قالوا تعال صوموا الست بعد، وين ست ما صدقنا نخلص. سعيد هاي مبغاوي الرمس مو زين والله العظيم. يا جماعه هلا الدويخه دومشي عيبهم يخلص رمضان. الدويخه وهاي اللي مال كوفي اقول لك. مال كوفي يا الله يا الله ما صدقوا. يلا ما عليه. بدأت العزيمة يا جماعة الخير الساعة 9:15. سعيد ما شويت زيادة يا أخي، وايد عرب عندنا. ليش اخترت النسر أقول لك؟ بالمساعد شو هالكان ها؟ لا هبلكان لكن سمك. يا بس سعيد قم جازم قم. بلح لهم ما شاء الله. ايه على الهواء مباشر. هذا ريوقنا ابوي. يا غير يا سعيد يوم هني على البحر جازم حرام عليك. تاكل اكثر اقول لك. قم. الله اكبر سعيد حار ضو اقول لك. هذا هني ها سعيد بطل اليلد اول سعيد، عقد الذيل هذا اليلد. شوف خذوا لكم تمره صدق مترونه. سالم. ايه ابوي طالع ها جد المراره ها. يا سلام. عادي يا جماعه هاي الخضراء المراره. يا سلام. كل بمساعد كل وين تحصل الاكل؟ كل بس خف على عمرك عن تمتن اقول لك. لا خلي مره. هذا جديده الحين. هذا زين بيصحى عافيه. ما صدقتوا يخلص رمضان اقول لك. اي والله. هذا يزيد المناعه يا ابو هشام. الحين عليك ما سوي اقدر. صراحه حلو. ما سوى علي اقول لك. ب 400 هي. سعيد بعدك تاكل ما شاء الله. اكيد. هذا اليوش الثاني ها الشويه الثانيه. سعيد بسألك سؤال. يقول لك يوم تاكل شوي ولا شيء حسر يعني شو؟ حسر تاكل شيء عقب. شو الافضل ان انت تاكل؟ تمره. حسر بعد الاكل؟ شو يعني تحسر؟ ما تظل تودي ريحه الطعام اللي في الحلج؟ السهج. ايه. حد يحسر بالفواكه؟ مره واحده صرنا ويا اسنان ضبعيه وما حصلنا شيء. شو وين الاسم قال شو يجيب تمر؟ ما حصلنا. جبنا لنا راس بصل الكبر. ايه ويا التمر ويا السمك. سمك وبصل. لطمناه كله.